صباح الخير، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ان شاء الله. عرفتي انا عارفه غادي يعجبكم، غادي نشارك معكم شي حويجات هنا في مراكش بالنهار، حيت الفيديو السابق شاركت معكم مراكش بالليل، ساحة الفنا كيفاش كتكون بالليل. صراحة الاجواء زوينة، وحتى بالنهار كاينين الاجواء زوينة، ولكن بالليل اكثر، حيت راكم عارفين بالليل كلشي كيكون سالا الخدمة وكيجيو الناس تبارك الله. الاغلبية الناس كيخرجوا فوق 5 العشية 6 العشية، عاد كيخرجوا الناس يتساراو، ولا بغى شي حد يشري شي حاجة، ولا بغى شي حد يفاجي. هادشي اللي كاين اخوتي. دابا كاين واحد الجو شحال غزال، عاد نشاركو معاكم، غير خليكم معايا. عرفتي انا كيخلعني هادشي ديال الحلوجه. سكتوا. مدام زهرة ما تخافيش ما تخافيش، غنشوف انا، غنشوف انا. ما خفتش ولا خفت؟ لا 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 لا، عندك يعضها. حيدي له السم. احنا خايفين على كثار من ياك. ايوا صافي. ما تخافي ما تخافي. خافت. لا ما نقدرش، انا كنخاف منهم. على حسابي على حسابي. فاطمة زهرة ما تخافيش، خليكي قابضة خليكي قابضة ما تخافيش. أشهد، أصبر، أشهد الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هذا انت دوي. هذا حي ولا ميت؟ ميت. ميكا ولا ديال لا ديال الميت. فيها الروح. ماما. أصبر أصبر، لو في ميكا ديرها ولا؟ يلا نتصور معاه صافي، نتصور. لا ما تخافي والو. أصبر نديرو ليها. أنا داتي كتشوكا منه. لا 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 لا. صافي بارك. بسم الله، أصبر. شباب ويلي كنخاف اكثر منك وما درتش هادشي. أوه! ما كان مشتاقة. لا ما تشديها دابا نوريك. لا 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 صوت هكا. لا لا. يلا ديري ديك ها ما تجلسي هي هنا ماشي وجهها يكون، ماشي تتلاقى وجه مع الوجه. يلا ندير لك التصويره. دير لها التصويره سميتها ورده. سميتها وردة. ورده. فين ساكنة؟ التليفون ها؟ فين ساكنة؟ ساكنة في هذيك الفيلا راهي. فيلا. في جردة. يلا سيري. وردة ساكنة في ندير لك جردة. التصويره. هذه لاله ورده. يلا هانتوما راني مع وريطة. وريطة ساكنة لا في لا ورده جريدة. ويا وحنا كيطيح لا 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 وردة وعليك يطيح الدا. لا لا وردة وعليك يطيح الدا. دابا انت كتعرفي كل شيء. تعرف كلشي. انت عفريتة عفريتة صغيرة. تك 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 تك. شحال في عمرها؟ هذيك 16 عام تبارك الله. هذه عمرها 16 عام. قدي قدها. والله الا 16 عام. قدي قدك يا حبيبه، قرده بحالي بحالك. هذه من النوع اللي ما كيشرفش. كيشرف. كيكبرش. لا ما كيتزادوش، كيتزادوا في واحد ال niveau تيكونوا صغار هذا هو ال niveau ديالهم. ماركات هما بالماركات. هذه ماركة. هذه الماركة تاع المغرب ما هذه ماركة رومية. ما كتكبرش بزاف. ماشي بلديه. ندير لك التصويره. يلا ها شتي هانتوما قبيلة تصورت مع الوريضه، دابا تصورت مع مسعود. مسعود سرقتي لي سميتي. اش داك السمية ديال ديالنا. ندير لك التصويره. مسعود ها هو في الاخر، ها هو سميت هذا خويا. سميتو. سميتو كوكو. كوكو فاتي، بصحة، صحة والراحة. مرحبا بكم بصحة جمالتنا، مرحبا بكم. ياك في الشريف. مدينة مراكش. لا لا يخطيك. مرحبا، ألف مرحبا. بارك الله فيك. مرحبا بكم. الله يبارك يا فيك. بنات الصالحين. ياك. مرحبا. بارك الله فيك. مرحبا، ألف مرحبا. بارك الله فيك. وبين فاس يرجع كي كان. يا رب. السياحة وترجع. ان شاء الله، ان شاء الله، شوية بشوية يرجع كل شيء مزيان. مرحبا، مرحبا بكم بمدينة مراكش، ديما مراكش ومرحبا بكم. ديما المغرب، ديما المغرب، وكنرحبوا بكم بزاف وكنفرحوا بكم بزاف الا جيتوا عندنا. لا لا مرحبا. يخطيك. الف مرحبا. ندير لك التصويره. عرفتي الجو غزال هنا في مراكش في ساحة الفنا، كيحمق. درنا تصاورات، ان شاء الله نخلي واحد الذكريات، ومنها شفنا وفوجنا. صراحة الله اللي ما جاش لمراكش راه كيف والو عليه. المغرب ديالنا فيه مراكش صراحة الله من المدن الزوينة والسياحيه، فيها ما يتشاف، فيها داك الاجواء اللي شنقول لكم ما يسخاش الواحد يدخل هكا من المساريه، من الشوفان، من الواحد يشوف ما كتشبعيش، والله ما كتشبعي. حنا والله ما شبعنا البارح، ولكن واخا هكا دخلنا حيت كنا عيانين، صافي عيينا وجا الوقت، راك مع فين صافي كيجي واحد الوقيته معينة كتكوني مولفه كتدخلي للدار، خصك تدخلي للدار، و surtout معايا البنيته ديالي اكيد خاصنا ندخلوا للدار ونرتاحوا. هي هذيك، واستعدينا هذا النهار، نهار زوين ونهار ان شاء الله غيكون زوين مع بنتي فاطمة الزهراء وبالناس مراكش وبالمتتبعين ديالي بطبيعة الحال. والسعادة كنخلقوها بيدينا، الا ما خلقناهاش بيدينا ما كاين والو في هذه الدنيا. هذا ما كان اخوتي. المهم حنا مازال ما فطرناش، حنا عاد نفطروا حيت نضنا شوية معطلين، صحرا جمعنا راسنا بحرا قدينا، حنا عاد نفطروا وكل شيء هاد النهار يكون عندنا معطل، الفطور معطل، الغدا معطل، العشاء معطل، حيت راكم عارفين رحنا في السياحة. المهم يلا، هل من ترحيب، رحنا في السياحة الداخلية في المغرب ديالنا، لهلا يخطي علينا بلادنا المغرب ديالنا الحبيب، صراحة الله فيه ما يتشاف. وخليكم معنا في هذا الفيديو. انت غادي نفطروا هنايا. وملفايه، هاد الملفايات هادو هاتي. عطيني هاد الكيكه اللي فيها المرصويات.